السلام عليكم، Peugeot 308 9 2017، un 6 HDI، 115 chevaux، ب les systèmes anti-pollution. هذه جاتنا على اساس ب défaut. شوفوا مع بعضنا ال défaut. تشعل ال service وتقول لك message défaut moteur، faites réparer. بعد ال diagnostic لقينا عنده مشكلة في ال pompe additif. ال pompe additif تتباع غير بال réservoir تاعها. حاجة واحدة اخرى، ال niveau d'additif في قليل، يعني لازم يتشارجا ولازمها nettoyage تاع filtre à particules، بدا puisque بدا يتكولماتا. قلنا للسيد هكذا، ها واش لازمك ها واش لازم. قال لك لا لا، الغالي ياسر عليا، ندير لها la suppression اضمن ومرتاح وما يعاودليش même problème. دوكا واش غنديرو لها؟ نديرو لها la suppression ومن بعد نزيدو نخرجوا مع بعضنا ونجربوا هذه السيارة ونشوفوا كيفاه راح تولي. درك تشوفوا كملنا، مازال طالعه، كملنا الخدمة الكترونيا وميكانيكيا، nettoyage مازال، كلش رجع في بلاصتو. نخرجوها من هنا وندخلوها في الكراج الاخر باه نيطوايوها. دوك باش نشاركها معاكم برك لحظه، نهبطوها. دركا نخدمو السياره، contact الاولى نعوضوها، سيارة باردة هذه. ال manœuvre الاول برك، هذه ال témoin تاع pression تاع TPMS، هذه نديرو لها réinitialisation، تطفى ما عادش تشعل الا اكيد الا كي توزن les service. ما كانش هذه اصلا automatiquement كي تكون عافس رجلك، حاط رجلك على l'embrayage مع terminette، ما يفوتلكش، ما يديباسيش trois. دركا الله يبارك نخرجوا مع بعضنا نجربوها ونشارككم بالفيديو. نشوفوا مع بعضنا ال tirage ونشوفوا est-ce que terminette dépasser 3 ولا لا. شوفوا مع بعضنا، شوفوا الله يبارك، والله ما كانت تمشي قد كيما هكذا. شوف هاي عقبة، ها هي طلعاكم، تشوفوا مع بعضنا. شوف شوف شوف، هاي زيد زيد، لازم ما تهبطش 168، ما هبطتش، وصلنا لل virage. الف تحية ليكم ومرحبا بكم. نزيدو نديرو لها nettoyage تاع محرك خفيف، نيطوايوها من برا، وديما تعرفوا كالخدمة، هذا حب للخدمة فقط مش الخدمة. كي نحب السيارة نتقنها، ما يهمنيش صاحب السيارة قد ما تهمني السيارة. Nettoyage تاع موتور، خدنا le rapport، الله يبارك.